أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم. ما شاء الله. ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله. أولئك حزب الشيطان. أولئك حزب الشيطان. ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. ما شاء الله ما شاء الله. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم. ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله. أولئك
ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. إن الله قوي عزيز. صدق الله العظيم.